السلام عليكم، معكم اخوكم يسوع. قبل ان نبدا اتمنى تفجروا من المقطع لايكات، واذا تكون مشترك اتمنى تشترك بالقناه، اتمنى المقطع يسعدك ان شاء الله يا رب. وانا حاب اشكركم مره ثانيه على تفاعلكم على اغنيه ديسباسيتو، لاننا بفضل الله ثم فضلكم تعدينا ال1000 مشاهده وحققنا هدف من اهداف القناه، فمهما شكرت ما راح اوفيكم حقكم، بس شكرا لكم على كل حال. فيديو اليوم راح استعرض لكم اغرب قصص نقل او زراعه الاعضاء، وبالتحديد اغرب القصص اللي صارت بعد عمليات زراعه القلب. بعض القصص ممكن تكون واقعية وبعضها أنا أشوفها كيسيات، يعني كذب بكذب، بس هذا بالنهاية يرجع لرأيك الشخصي. قبل أن نبدأ بقول لكم ليش بعضها ممكن يكون واقعي. بعضها ممكن يكون واقعي لأن العلماء أجروا عدة دراسات على مرض القلب قبل وبعد، ولاحظوا تغير نفسي كبير لدرجة أنهم بدأوا يعتقدوا أن القلب له ذاكرة خاصة فيه غير ذاكرة العقل، ودعموا فرضياتهم هذه بالأمثلة اللي شافوها قدامهم على المرضى اللي عالجوهم. فعلى سبيل المثال عندنا في القصة الأولى الدكتور شوارتز يقول: قمنا بزراعة قلب لطفل من طفل آخر أمه طبيبة وقد توفي، وقررت أمه التبرع بقلبه، ثم قامت بمراقبة حالة الزرع جيدا. وتقول هذه الأم: إنني أحس دائما بأن ولدي ما زال على قيد الحياة، فعندما أقترب من هذا الطفل أحس بدقات قلبه، وعندما أعانقني أحسست بأنه طفلي تماما، إن قلب هذا الطفل يحوي معظم طفلي. والذي أكد هذا الإحساس أن هذا الطفل بدأ يظهر عليه خلل بالجهة اليسرى، وبعد ذلك تبين أن الطفل المتوفى صاحب القلب الأصلي كان يعاني من خلل في الجانب الأيسر من الدماغ يعيق حركته. وبعد أن تم زرع هذا القلب تبين بعد فترة أن الدماغ بدأ يصيبه خلل في الجانب الأيسر تماما كحالة الطفل الميت صاحب القلب الأصلي. ما هو تفسير ذلك؟ ببساطة نقول أن القلب هو الذي يشرف على عمل الدماغ، والخلل الذي أصاب دماغ الطفل المتوفى كان سببه القلب. وبعد زرع هذا القلب بطفل آخر بدأ القلب يمارس نشاطه على الدماغ، وطور هذا الخلل في دماغ ذلك الطفل. أنا صراحة مقتنع بذي القصة، يعني ولد كان سليم وفجأة صار عنده خلل في الجزء الأيسر من الدماغ. سبحان الله على كل حال. وفي القصة الثانية عندنا دكتورة ليندا تقول: من الحالات المثيرة أنه تم زرع قلب لفتاة كانت تعاني من اعتلال في عضلة القلب، ولكنها أصبحت كل يوم تحس وكأن شيء يصطدم بصدرها، تشكو لطبيبها هذه الحالة، فيقول لها هذا بسبب تأثير أدوية. ولكن تبين فيما بعد أن صاحبة القلب الأصلي صنعتها سيارة في صدرها، وأن آخر كلمات نطقت بها أنها تحس بألم الصدمة في صدرها. صدفة؟ يعني يمكن تكون الأدوية من جد، ما علينا. في القصة الثالثة معنا عائلة كان عندهم بنت صغيرة عمرها 3 سنوات ماتت غرقانة في مسبح بيتهم، فقررت عائلتها أنهم يتبرعوا بقلبها لولد ثاني عمره 9 سنوات. والغريب في الموضوع أن الولد صار يخاف بشكل غريب من الموية، ويقول لأهله: لا ترموني في الموية. لا هذه قوية، يعني صدق في ذاكرة خاصة للقلب. المهم، في القصة الرابعة معنا نشرت جريدة ديلي ميل قصة مذهلة تؤكد بشكل كبير أن القلب له دور حاسم في الإيمان والكفر والمشاعر والإدراك أيضا. فقد تزوجت امرأة من شاب، وبعد سنوات من زواجه وبسبب إلحاده أراد أن يتخلص من حياته، فانتحر بمسدس في رأسه فمات. ولكن قلبه بقي يعمل، فقام الأطباء باستئصاله وهو بحالة جيدة، وتمت زراعته لمريض مؤمن يحب فعل الخير جدا. هذا المريض لديه فشل في القلب وبحاجة لقلب جديد، وتم له ذلك، وفرح وشكر أهل الشاب المنتحر صاحب القلب الأصلي، وبدأ حياة جديدة. وجاءت المصادفة ليلتقي بزوجة الشاب المنتحر، فأحس على الفور أنه يعرفها منذ زمن، بل لم يخفي مشاعره تجاهها، وأخبرها بحبه لها وأنه لا يستطيع العيش بدونها. وهنا بدأ القلب يمارس نشاطه. الشيء الذي أحس به هذا الرجل تجاه زوجة صاحب القلب الأصلي يؤكد أن القلب لا يزال يحتفظ بمشاعره وأحاسيسه وذكرياته مع هذه المرأة. ولكن هذا الأمر لم يلفت انتباه أحد حتى الآن. إن الزوج الجديد لم يعد مؤمنا كما كان من قبل، بدأت ملامح الإلحاد تظهر، ولكنه يحاول إخفاءها ما استطاع إلى ذلك سبيلا. وبدأ هذا القلب يعذبه، فلم يعد يحسب لحياته، فانتحر بالطريقة ذاتها التي انتحر بها الشاب صاحب القلب الأصلي، وذلك أنه أطلق رصاصة على رأسه فمات على الفور. وهذا ما أذهل الناس من حوله. فكيف يمكن لإنسان مؤمن يحب فعل الخير وكان سعيدا ومسرورا بأن يساعد الناس والجميع يحبه بأن ينقلب إلى اليأس والإلحاد ولم يجد أمامه سوى الانتحار؟ التفسير بسيط جدا، وهو أن مركز التفكير والإدراك في القلب وليس في الدماغ. ولو كان القلب مجرد مضخة لم يحدث مع هذا الرجل ما حدث، فقد أحب المرأة ذاتها وانتحر بالطريقة ذاتها. كيس كبير يا مدير. ايش في؟ لأي نوع من الحشيش وصلت؟ يعني لو مسلم انزر على قلب مسيحي راح يصير مسيحي؟ ايش كلام مدير؟ ما علينا من خرابيطهم. المهم، في القصة الخامسة والأخيرة معنا طفلة عمرها 8 سنوات قلبها متضرر وزرعوا لها قلب. طفل ثانية عمرها 10 سنوات ماتت مقتولة. بعد ما زرعوا لها القلب صارت تشوف أحلام عن قاتل، مو بأحلام المغنية، صارت تشوف أحلام عن قاتل البنت اللي عمرها 10 سنوات اللي لا زال قاتلها طليق. وقعدت هذه الأحلام تتكرر، فالأهل كلموا الشرطة بالموضوع، فالشرطة أخذت تفاصيل الأحلام
وجابوا راس قاتل البنت اللي عمرها 10 سنوات من احلام البنت اللي عمرها 8 سنوات. انا صراحه ما ادري اذا عندهم شيء اسمه رؤيا او لا، بس انا اشوف انه هذه رؤيا، يعني مو بسبب الهارد ديسك حق القلب القديم، لا شكلها رؤيا بس هم متحمسين شويتين. للي حاب يقرا ويتعمق بالموضوع زياده راح اترك لكم رابط موقع فيه كل هذه السواليف، بس قبل لا تروح وتقرا شاركنا برايك حول هذا الموضوع، وقل لنا وش اللي تحسه حقيقه وايش اللي تحسه كيس. وبس هذا اللي كان معنا. اذا عجبكم المقطع اتمنى تضغطوا زر اللايك، واذا ما عجبكم اتمنى تضغطوا هذا الزر، وانا بشوفكم مره ثانيه. بيس. بس قبل لا اشوفكم مره ثانيه حاب اذكركم بالهدف هذا اللي هو 100 مشترك، احنا قربنا ل 100 مشترك، يلا بس حبيت اذكركم. بيس.